يا حي يا قيوم يا الله يا رب. يا حليم يا كريم يا الله يا رب. يا عالم يا حاكم يا الله يا رب. يا حكيم يا قديم يا الله يا رب. يا قادر يا مقتدر يا الله يا رب. يا علي يا عظيم يا الله يا رب. يا سلام يا مؤمن يا الله يا رب. يا نفاح يا مرتاح يا الله يا رب. يا باعث يا وارث يا الله يا رب. يا كبير يا متكبر يا الله يا رب. يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. يا خير المسؤولين ويا خير المعطين، ارزقني وارزق عيالي مع فضلك الواسع، فإنك ذو الفضل العظيم. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد، اقض عني ديني يا كريم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم يا الله يا رب. يا حليم يا كريم يا الله يا رب. يا عالم يا حاكم يا الله يا رب. يا حكيم يا قديم يا الله يا رب. يا قادر يا مقتدر يا الله يا رب. يا علي يا عظيم يا الله يا رب. يا سلام يا مؤمن يا الله يا رب. يا نفاح يا مرتاح يا الله يا رب. يا باعث يا وارث يا الله يا رب.